كيك بدون دقيق ابيض. غادي نحتاج 4 ديال البيضات، كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال زيت المائده. غادي نحتاجو فيها كذلك واحد اليوغورت طبيعي، هنايا تقدري تستعملي اي يوغورت عندك طبيعي من طبيعة الحال. غندير قبيصه ديال الملح. عندي انا هاد البسكويت ديال كما كتشوفوا هذا بالنكهه ديال القهوة، بصراحة واحد المذاق كيعطي الكيك ديالنا رائع جدا، وتقدروا بطبيعة الحال تستعملوا اي بسكوي عندكم. عندي هنا واحد الخميره الحلويات من فئة 11 غرام. donc غادي نطحن العناصر مزيان مزيان، وغادي نضيف لهم هنايا كذلك واحد ال sachet ديال flan caramel باش يعطينا اللوين، وفي نفس الوقت كذلك تيضيف واحد المذاق اللي هو رائع جدا. donc غادي ندخل الكيك ديالي الفرن، وهذه هي النتيجة باش خرجت الكيك ديالي. كيجي بصراحة ناجح 100%، مهوي من داخل مفشفش وما متقسيناش من الداخل. هنا غادي ندير هاد الشوكولاتة اللي خلطتها بالحليب، يعني الشوكولا نوتيلا، وكنزينها هنايا عندي لوز effilé. بصراحة كيجي ناجح 100%. جربوا وردوا علي الخبر.